الأهلي يدعم استمرار وليد صلاح الدين في منصب مدير الكرة بالموسم الجديد بشرط نجاحه بدعم من سيد عبد الحفيظ وياسين منصور. سيد عبد الحفيظ يقدم دعما نفسيا لمحمد علي بن رمضان ويطالبه ببذل جهد أكبر لإثبات نفسه أساسيا. لاعبو الأهلي يخشون خصومات مالية حال خسارة الدوري، وبعض الكبار يحولونها لدافع للفوز بالمباريات المتبقية. جلسة مرتقبة بين إمام عاشور وسيد عبد الحفيظ لضبط تركيزه، مع وعد بتعديل عقده أو مناقشة عروضه بعيداً عن وكيله. والد زيزو يهاجم اتحاد الكرة بسبب تأجيل إعلان تغريم الزمالك 60 مليون جنيه لصالح اللاعب. الزمالك يرفض دفع مستحقات زيزو ويتجه لتصعيد الأزمة إلى الفيفا حال صدور القرار. خالد الغندور: انتقال فيستون مايلي للأهلي وارد رغم ارتباطه بالفتح السعودي. أكرم توفيق يدرس فسخ عقده مع الشمال القطري مجانا تمهيدا للعودة للأهلي. الزمالك قلق من رحيل فتوح مجانا ويتجه لتجديد عقده بعد الموسم. عمر الساعي يتألق مع المصري والأهلي يفكر في استعادته بنهاية الموسم. منتخب مصر تحت 17 يخسر أمام المغرب 2-1 بعد طرد أحد لاعبيه. البنك الأهلي ينفي دمجه مع الإسماعيلي، والزمالك يدرس عودة محمد عاطف بعد تألقه. تقارير: وليد الركراكي مرشح لتدريب منتخب السعودية خلفاً لهيرفي رينارد. وليد صلاح عبد اللطيف: تألق زيزو مرتبط بمركزه كجناح وليس صانع ألعاب. مجدي طلبة: الأهلي سيستفيد من قرارات التصحيح وسيعود سريعاً لطريق البطولات. غياب الضغوط ساهم في تألق لاعبي الأهلي مع المنتخب بعد الفوز على السعودية. مطالب بفرض الانضباط واستبعاد أي لاعب مقصر داخل الأهلي. هيثم حسن: إضافة قوية للمنتخب وسيشكل ثنائياً مميزاً مع محمد صلاح.